السلام عليكم. hello dev community. today غنشوفوا واحد لا بتيت ديمو ديال OCR l'optical character recognition اللي ما عارفهاش. المهم كيكون عندنا واحد ليماج واحد بي دي اف ولا المهم كيكون فيها واحد التكست وحنا بينا نديرو الاكستراكسيون ديال داك التكست سو فورم ديال المهم داتا سو فورم شنت كاركتر شي بحال ما هكا. داكور. المهم هاد لا بتيت ديمو غادي نخدموها بنوت جي اس واحد ليبراري سميتها اوكرابايت. سو فهاد لا ديمو غادي نشدو عندنا هنا دي زيماج نشدو هاد لي زيماج هادو راه زيماج داونلودد فروم جوجل ايميج سو مرات تصاور فيهم التكست. داكور غادي خصنا نشدو هاد التكست هذا ونستخرجوه. المهم سو ليتس جيت ستارتد بلا بزاف ديال الهضره نزيد نبدا. اول حاجه نرجعو هنايا غادي نخدمو في هاد الدوسي نيت. اوكي نخدمو هنايا نحلو في اس كود ديالنا. بالنسبه للبريركويزيتس ولا الحاجه اللي خصو قبل ما تبدا هاد لا ديمو هادي خص تكون عندك واحد شويه ديال النولج ديال جافا سكريبت و تكون عندك نوت جي اس انستالد. هنا يبقى فيزيوال كود هنا فيزيوال كود ديالنا غادي نديرو npm init initialize واحد و باكيج نيم نسميوه دوس بحال هادشي عندنا باش نخليوها هي ديسكريبشن نخليوها index.js. اوكي نخليو هادشي كله كيف ما هو. اوكي ها هو is this اوكي هادي اونطري ها هو الباكيج دوت ديالنا واجد. دابا ممكن نبداو نديرو حنا واحد الكتابة اخرى باش تكون لنا كلير. نجيو لهنايا غادي نبداو بالفايل ديالنا باش غادي نخدمو هما الايميجز كاينين. غادي نديرو واحد الفايل على برا غادي نسميوه index. اوكي سو قلت لكم غادي نخدمو بواحد الباكيج واحد الليبراري. داك الليبراري هي الاوكرابايت. كيقول لك هنا اوكرابايت از ان OCR library pure javascript for node.js. سو ها هي راه الدوكيومونطاسيون ديالها صغيره وباينه اللي بغى يمشي يطلع لها. غادي نبداو. اول حاجه غادي نديرو هي pm install تيري save تيري dev ديال اوكرابايت كي قلنا. هاهي وكي قلنا غادي نحتاجو هاد الليبراري هادي باش نمابيو المهم باش نجبدو التكست اللي كاين عندنا في هاد لي زيماج وحنا بينا ندوزو في هاد لي 3 زيماج. دونك غادي نحتاجو هاد الفايل سيستم اللي غادي يقرا لينا هاد لي زيماج اللي كاينين لنا. دونك غادي نبداو const fs تساوي require هاو fs. تاني حاجه غادي نحتاجوها هي اوكرابايت. اوكي سو دابا نبداو. غادي خصنا نديرو دي طاش اسينكرون حيت خصنا نجيبو داكشي اللي نحتاجو من هنا. دونك غادي نبداو بهاد الطريقه sync نديرو بحال هكا باش نديرو. المهم كلشي غادي يكون عندنا حنا هنايا ملي غادي تكون عندنا اسانك اويت كلشي يكون عندنا سو فورم ديال لي بروميس. دونك بروميسز كيقولو نديرو هنا واحد الايرور دونك او كاينه شي ايرور هكا كنبداو. اوكي سو ليتس جيت ستارتد. نجيو هنا اول حاجه قلنا ما نحتاجو دوك الفايلز يعني خصنا نجبدو الباط ديال هاد الفايل اللي كاين عندنا هنا اسم الايماج. هنا فاش غادي نستعملو هاد الاف اس وهاد الباكيج خاصها كيكون مع نود جي اس دونك ما محتاجش زعما تانستاليو ولا شي حاجه. غادي نجبدو غتكون عندنا بروميس. دونك الا كان عندنا البروميس ممكن دوز ممكن ما تدوش دونك كنديرو ريزولف مع ريجكت. ملي كدوز كنزو ديك ريزولف و الا ما دازش كنديرو ديك ليرور اللي عندنا في ريجكت. داكوغ المهم هكا كنديرو
هي هاد الفايل اللي عندنا غادي خصنا نقراوهم. غادي نديرو هنا باش نخدمو ب اف اس، و اف اس عندها واحد ميثود ولا فونكسيون هي هادي ريتير، كتقرا لنا داكشي اللي كاين في واحد الديريكتوري. غنديرو بحال هكا بحال هكا، كتجبد لنا داكشي اللي كاين في ديك الديريكتوري. حنايا كاينين على برا، وعندنا هنا images، دونك غادي نكتبو ديريكتومون images، وغادي نديرو هكا نجبدو داكشي اللي كاين فيها. حتى هي غادي نديرو شي الا كاينه شي ايرور جبدنا الايرور، سينو جبدنا الفايلز اللي عندنا هاو بحال هكا. غادي نجيو نديرو نبداو بالايرور، ديما بيكس براكتيس يبداو بالايرور. الا عندنا اف ايرور غنديرو واحد ريجكت ديال ايرور else، دونك راه مكايناش ايرور خاصها تجبد لنا الداتا. هنا فاش كنا كنديرو الريزولف ديال الفايلز، هادشي اللي كتجبد كتحطو لينا في فايلز. داكوغ، حنا بعدا نشوفو واش هادشي عندنا خدام. قبل ما نكملو غادي نبداو بواحد الكونسول لوغ ديال الفايلز، نشوف نديرو كنترول اس نسيبيو هادشي، نجيو لهنايا ممكن كاع نسدو هادي، نجيو هنايا نيت نديرو هنايا نود. هنا قلنا كنبداو باندكس دوت جي اس، المهم هي نود اندكس دير بحال هكا. ها هو جبدهم ليا، هي عندي واحد الاري فيها دوك 3 images، ها هما دوك 3 images. داكوغ، دونك حتى لهنايا عندنا هادشي حتى مزيان. دابا خصنا نكملو، نحيدو هاد الكونسول. داكوغ، دونك دابا اش غادي نحتاجو؟ دابا خصنا كي كيقولو الا جيت تشوف هنايا عندهم تو ميثودز وهادو. حنا بغينا المهم هي الديكود ديال داكشي اللي كاين في ديك الايميج، داكشي اللي غادي نديرو دابا. ليتس ستارت. نجيو لهنايا نديرو مثلا كونست، نديرو ماب، نديرو هاد بي حيت كاينه ماب اصلا، وغادي نمابيو ترو دوك الفايلز. حتى هي تكون بروميس حيت هادي تعطل، دونك غادي نديرو واحد اويت بروميس، وغادي نديرو بوان اول بينا يمابي لينا من هاد الفايلز اللي عندنا. دونك نديرو فايلز بوان نديرو ماب، وغادي نمابيو هي فايل. دونك المهم نديرو فايل حيت هما دي فايل، دونك نجبدو منها الفايلز بحال هكا. و كي قلنا اي بروميس عاوتاني هادي خصنا واحد البروميس فيها ريزولف مع ريجكت الا طرا شي مشكل. دونك ها هي واحد ريتيرن نيو بروميس. هاد البروميس عاوتاني قلنا يا ريزولف يا ريجكتد، المهم يا ريجكت، يا دازت ما دازتش. داكوغ، هنايا خصنا تساوي نبداو. دابا غادي نخدمو باوكرا بايت. دابا عندنا هنايا الفايل ديالنا كنمابيو ثرو كل فايل. المهم في هاد الحالة عندنا هي 3، كل فايل خصنا نجبدو داكشي اللي وسط منو، خصنا نديكوديو داكشي اللي كاين وسط منو. هنا كنخدمو باوكرا بايت وحده، وكنخدمو بديك ديكود بافر اللي عطاونا اللي هي هادي. غادي نعطيوها اولا كيجي كيقولك هو بواحد البات. داك البات ممكن يكون شي بات عندك معرفتش انا شي ادريس ولا شي حاجه. وفي هاد الحاله حنا كاين عندنا في ايميجز، دونك غادي نديرو ديريكت من ايميجز نديرو اف اس بوان ريد، نديرو ريد فايل. هي هادي كدير لنا واحد ريد ديال الفايلز. هاد الفايلز كاينين عندنا اوستومونطوسي ديال ايميجز سلاش، وخصنا نعطيو السميه ديال الفايل. السميه ديال الفايل في هاد الحاله عندنا هي هاد الفايل هادي، عندنا 3 كل مره يجي الايميجات ويهز الفايل اللي وصلت ليه النوبه ديالو. دونك هي هادي. وهنا كيقول لك خصك واحد الكول باك، هي كيقول لك فهاد الكول باك غادي يكون عندنا ثاني واحد الايرور، ولا عندي لا داس لا جبت لنا الداتا اللي خصها تجيب لينا بحال ما هكا. بحال هكا ديما كندير هاد الغلط هذا بحال هكا. داكور، هنايا نديرو بحال قبيله باش نبقاو غاديين نفس الطريقه. الا كانت عندنا ايرور، سينو الا ما كانش عندنا ايرور غنديرو اف ايرور، غادي نديرو return reject ونعطيوها الايرور. الا ما كانش ايرور دونك جبت لينا الداتا، غادي نقولو ليه يدير لينا ريزولف ديال الداتا ديالنا. هاي بحال ما هكا. داكور، وممكن نديرو هنايا return العادي. داكور،
دابا الحل اللي غادي نديرو باش نبدا نقراو هادي داكوغ، ممكن نشدو هادشي كامل كاع نديرو اوست من واحد الاسync فانكشن غادي يكون فيها داك التكست اللي بغينا، ولا نسميوه حنايا get text مثلا، وغادي نزيدو داك التكست اللي بغينا باش نديرو فيها واحد الريتيرن لداكشي اللي بغينا. ها هي من هنا نقول حتى لتحت حتى لهنايا، نفورماتيو الدوكيمون باش يبان لينا هادشي كتر. ها هي باش يبان لكم التكست كامل، ها هو هادشي اللي عندنا دابا. هاد حيت خصنا هاد الماب هي اللي كتجيب لينا هاد الداتا هادي، خصنا نوريتورنيوها، داكشي علاش درنا بحال هكا. ها هي نديرو واحد الريتيرن ديال هاد الماب هادي باش نشوفو واش كاين عندنا هنايا. داكوغ، هاد الماب كاين عندنا في هاد get text، هي التكست نقدروا نديرو هنايا واحد الكونست تكست، التكست اللي بغينا ولا الداتا اللي بغينا، ولا نسميوها تكست، المهم نسميوها نيت تكست داتا، المهم اللي هو اويت، حيت هي فونكسيون حنا غادي تعطل اويت لهاد الفونكسيون هادي اللي سميناها get text بحال هكا. ها هي حتى ما قال لنا هو راهي هاديك، هي عباره واحد البروميس تجيب لنا شي حاجه اللي غادي نشوفوها في هاد التكست داتا، وهاد التكست داتا هو اللي غادي نحتاجو نشوفو ياك ما عندنا شي ايرور. كونسول لوغ تكست داتا بحال هكا، ونعاودو نجرب بحال هكا. ما كناش دايرين كنترول اس، المهم هي كتعطل. ها هو كيجيب لينا داكشي اللي عندنا. مثلا نمشيو نحلو لي زيماج اللي عندنا ونشوفو، تنحلو هاد الايماج الاولى، ها هي ناو يو كان يوز اس ار، المهم حتى لهنا حتى الفانكشن. ها هي اون فوا كيسالي لك واحد الايماج كيجي لك هنايا واحد الكاما، واحد الفيرغول، عاد كيدوز للاخرى الا لقى شي حاجه ما عرفهاش لا كيكتبها بهاد الطريقه، الا كان ما بيناش ليه ولا بحال مثلا هنايا هو ديك المون ما بانتش ليه، ما جابهاش مزيانه. ندوزو عاوتاني لهادي، وهادي this is a lot of 12 point text، المهم هي هادي حتى هي تيست مزيانه. المهم بحال ما هكا باش كنخدمو، وهاد الكود هذا خلاص غادي نحطو لكم في الجيت هاب اللي بغاه، راه هو راه سامبل. الا بغينا نديرو واحد الريكابيتوليتيف كتشد الفايلز ديالك، المهم هادي كتقرا دوك الفايلز كتحطهم عندك في هاد الفايلز هادي باش دوزهم هنايا سو فورم ديال لين. ما بغيتيش عندك غير فايل واحد، ممكن دير ايمج سلاش داك الفايل اللي بغيتي وتحطو بوحدو، وغادي تولي عندك خلاص ديك الساعه غير هادي، وما تجيش تكون فيها حتى الماب، يكون عندك غير هاد الشويه هذا، وغادي تشد التكست ديالك اللي كيرجع لك على هاد الشكل هذا، وخلاص تشوف داكشي اللي بغيتي دير به. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وشكرا لكم.